السلام عليكم ورحمة الله. بهذا الفيديو راح نفصل ديكور مكتبة معلقة، عبارة عن 3 رفوف مثل ما موضح قدامنا. المقاسات عندنا 80 سنتي، بالعمق 24 سنتي، وهي الرفوف 60 سنتي ب24 سنتي. طبعا هي 80 مثل الجنب ب6 سنتي. هون عم نعلم مكان الرف الأول والرف الأخير للمكتبة. طبعا أول شي بنبخش مكان تثبيت الرف، ونثبت الرف. نثبت كمان من تحت. أصدقائي، بناخد المسافة من الداخل للداخل مثل ما مكتوب، نخصم سماكة الرفوف اللي بدنا نحطها، ومنقسم على عدد الرفوف 3. يطلع معنا المسافة بين كل رف ورف. بعد ما علمنا واخدنا المقاسات نقوم بالتبخيش مكان تثبيت الرف. نقوم بالتحويش. الآن نثبت الرف الأول، ثم الرف الثاني. بعد ما حددنا مكان القطعة هاي نثبتها بالزوايا. نتأكد من المقاس قبل ما نثبت على القطعة. علمناها، هلا بنثبت. ننتقل على الجنب الثاني بنثبت كمان. أصدقائي، إذا أول مرة بتشوفوا القناة يا ريت تشتركوا وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. بنثبت رفوف كمان عن طريق زوايا. هلا هي الأداة للأماكن اللي ما بفوت فيها فرد التثقيب، الأماكن الضيقة، بتساعدنا مشان موضوع شد البرغي أو هيك. هاي شكلها مبدئيا. هلا بنحط هي القطع مشان تعطينا منظر
حلو وتعطي متانة للرفوف أكتر طبعا بواسطة البخاخ، تلزيق البخاخ. أصدقائي هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا تحطوا لايك للفيديو، تشتركوا بالقناة وتعطونا رأيكم بالتعليقات. بأمان الله.